السلام عليكم ورحمة الله. معكم أخوكم محمد من قناة قصص وحكايات. أنا النهاردة رحت على البحر، ماشية شوية على البحر، فلقيت حاجة غريبة كده في المية. مش عارف ايه دي، كائن حي ده ولا ايه؟ بس شكلها غريب يعني. أنا أول مرة بصراحة أشوفها. يمكن حد يمكن حد شافها قبل كده ويعرف ايه هي، ايه دي يعني. حتى لما بتنزل في المية شكلها بيتغير. ايه دي؟ م? ايه دي بقى؟ مش فاهم ايه دي بصراحة. انا اول مرة اشوف يعني. لو حد يعرفها. على فكرة هي طرية يعني، مش ناشفة. شايف هنا عاملة ازاي، ومن هنا عاملة ازاي. شكلها غريب جدا. يمكن في ناس شافتها قبل كده وتعرف هي ايه دي، بس انا بصراحة معرفش يعني. وكمان بتتغير لما بتسيبها على البر شوية، غير لما بتخليها تنزل المية. لو حد يعرف يا جماعة يا ريت يقول لي ايه دي بصراحة. وهيكون خطيرة يعني، عشان تكون مضرة ولا حاجة. ايه تقريبا ده ظهرها وده بطنها، وليها مخرج من هنا، والجنب التاني معرفش، تقريبا برضو هنا مخرج. مش فاهم هي ايه دي بصراحة. شايف. في ناس بتقول يعني في حاجات زي كده بيقولوا عليها خيار البحر، بس انا بصراحة ما اعرفش يعني. حتى خيار البحر ما اعرفوش، ما مسكتوش يعني عشان اعرف هو ايه ده ولا لا. بس فيها حاجات جوه كده. مش من الحاجات اللي بيطلع فيها الماس دي ولا حاجة. لما تحطها كده عاملة زي الدودة، بس هي مش دودة، ده المية المالحة. انا عايز احطها في المية، بس المية هتاخدها لتحت. غريبة بصراحة، اول مرة اشوفها. انا عايز احطها في المية واشوف هي هتعمل ايه، بس للاسف بقى المية هتاخدها لتحت. ده إيه دي؟ لو حد يعرفها يقول يا جماعة.
يا ترى ايدي. هل دي اللي بيقولوا عليها خيار البحر ولا لا؟ راحت مع المية خلاص، المية خدتها. اللي يعرف بقى يا جماعة دي ايه يا ريت يكتب لي في التعليق لو حد يعرفها يعني. وشكرا على استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.